عملة البيتكوين طلعت للسما، كلشي كيهضر على البيتكوين، وكل نهار كيبانوا des millionnaires جداد بالبيتكوين، وكيوصلني الغرق ديال les messages: خويا عزيز، واش هاد العملة غادا تطلع ولا غادا تهبط؟ ولا خويا عزيز، شنو هي هاد العمله؟ ولا خويا عزيز، واش خاصنا نستثمروا في هاد العمله؟ كنهضروا في بضع اشهر دازت من 20 الف لكثر من 73 الف دولار. كلشي باغي يستغل هاد الفرصة وكلشي عاجباه حيت فلوس ساهله وبالزربه. علاش هاد البيتكوين طلع؟ شنو هما العوامل ولا شنو هو العامل الوحيد اللي خلاه يطلع للسما ومازال غادي كيطلع؟ واش باقي غادي يزيد يطلع؟ اشنو كيقولوا المستثمرين الكبار؟ شنو هما المستويات المتوقع اللي غادي يوصل لهم هاد البيتكوين؟ واش انت ولا انت اللي كتفرجوا فيا خاصكم تستثمروا او لا لا؟ كيفاش هاد الشيء خدام؟ شكون هما الناس اللي كيشريو؟ اليوم كنطلب منكم واحد 5 ولا 6 دقائق من وقتكم، غادي نبسط لكم بال détail شنو واقع.